ده ووقف بذهول. لها قاعدة بتحط مانيكير، اتخضت وبتقول انت عرفت تدخل ازاي؟ بص لها بغضب ووشه كان احمر. عشان تبقى تقول مش متربية تاني، انا اللي ربيتك. مسكها من دراعها بقوة. انت مجنونة، ازاي تعملي كده؟ اعمل ايه؟ عادي يعني بهزر معاك اخرسي. انت ازاي تلعبي بيا بالمنظر ده؟ تعالي. جراها على بره بغضب ونزل اوضه ضلمه وحدفها فيها بغضب. وعقابا لك هتترمي هنا طول النهار، خليكي في الضلمه لوحدك. لا انا بخاف من الضلمه. لا يا حازم انا اسفه، خرجني عشان خاطري. زقها بغضب وخرج وقفل عليها. ملك كانت بتبص حوالين منها بخوف.